5 مؤثرات صوتية هتخلي المونتاج بتاعك في حتة تانية. 1. الووش، وده بنستخدمه للمشاهد السريعة أو الانتقالات. 2. الكاميرا شاتر، ده مؤثر مثالي للقطات اللي بتظهر صور أو كادرات جديدة وكأنها صوت كاميرا. 3. الرايزر، لو عايز تضيف توتر أو تصاعد درامي في الفيديوز بتاعتك ومهم جدا في شغل الريلز. 4. الهيت، وده بتستخدمه لو عايز تدي صدمة في بداية أو نهاية مشهد معين. 5. كليك، وده ممكن تستخدمه في إظهار الأيكونز أو النصوص. لو عايز المؤثرات دي سيب كومنت بكلمة مؤثرات وهتوصلك على طول.